السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عواشركم مبروكة. نتمنى ان شاء الله هذا الشهر يدخل عليكم بالصحة والهنا وزايد الرزق عليكم وعلينا وباش تمنيتو، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع لنا هذا الوباء وهذا البلاء وتزول هذه الجائحة في القريب العاجل. كما كتلاحظوا معايا اليوم بغيت نشارك معكم الوصفة ديال كيفية تحضير المقروط. هانتوما غادي نتعرفوا على المكونات اللي نحتاجو في هذه الوصفه. كما كتشاهدوا معايا هنايا عندي هنا كيلو ديال السميده الغليظه. وواحد الملاحظه، راني درت تحضير المسبق البارح. هذا الكيلو فنتو في غرفيه الزبده، غرفيه مخلطه ما بين الزبده والزيت. كما كتلاحظوا الشكل ديالو شارب بزاف، ما تخافوش من الدهون. غادي كلتها تشربها السميده، حيت عندي هنا السميده الغليظه كما قلت لكم. كيلو ديال السميده الغليظه بايته سميتها في غرفيه مخلطه ما بين الزبده والزيت. شديت غرفيه درت فيها نص الزبده ونص الزيت، بطبيعه الحال الزبده مذوبه، و كبيتهم على هذا الكيلو ديال السميده وبسبستهم مزيان كما كتلاحظوا معايا حتى شربت كل ديك الدهون السميده. كذلك في هذه الوصفه كنحتاجوا التمر، يعني الحشوه التمر. كما كتلاحظوا معايا هنايا شكلتها كريه صغيره، غادي ندير واحد الشكل ديال المقروط بالطابع. كما كتلاحظوا معايا هذا المرشم خديتهم عند الناس المتاجر اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلويات، خديته ب 529 درهم و60 دورو هكا و3 دراهم. وهذا المرشم كما كتلاحظوا معايا في الصوره هنايا، كما كتشوفوا هكا. نحاول انني نوضح لكم الصوره. عنده عده مراشم، يعني عنده هنا انواع ديال الديكورات. الديكور اللي بغيتي تشكلي به المقروط كما كتلاحظي اختي تاخدي المرشم، يعني كيبقى اختياري المرشم اللي بغيتي نتيا. ها انت كتشوفي معايا هنا الورود تختلف. المرشم اللي بغيتي تاخديه وتركبيه في هذه الاله العجيبه، تركبيه بالتالي كتحصلي على واحد المقروط اللي مشكل مديكوري، شي مقروط اللي مودرن. كذلك كنحتاجو في هذه الوصفه ماء الزهر. كما كتلاحظوا معايا انا خديت الزهر من النوع الممتاز دار بالعامري، خديته ب9 دراهم على متجر السنوسي، وراه مجهد بزاف. دونك انا ما غاديش ندير الكميه كثيره، نحاول ندير نخلط هذا ماء الزهر حيت مجهد، نخلطه في القليل من الماء باش غادي نجمعوا هذا المقروط ديالنا. الماء ما غاديش نتقيدو بالعبار، غادي تاخدي عينك ميزانك اختي على حسب الشيء اللي تطلب لك في جميع ديال العجينه ديالك. وواحد الملاحظه اخرى، ما غاديش هذا الكيلو كامل غادي نجمعو زعما نخلطو بالماء، غادي نحاول نخلط غير شويه بشويه، نخلط باش ما يقساحش حيت دغيا يقساح. واضح؟ مهم غادي نوريكم الطريقه في البدايه. بسم الله. كما كتلاحظي معايا اختي هنايا ما غاديش كما قلت لكم ما غاديش نجمعو كامل باش ما يقساحليش، غادي نجمع غير شويه بشويه. غندير شويه القليل من الماء. بسم الله. وهذا الماء درت فيه القليل من الزهر كما كتلاحظي معايا هنايا.
باش غادي نجمعو. المهم حتى كيتجمع لك في يديك. كيبدي يتجمع كما كتلاحظي بحال هكا. وراه عاد نحتاج انني نضيف له شويه د الماء هنايا. غادي نضيف القليل من الماء. كما كتلاحظوا كنحاول ندمج السميده مع بعضها البعض باش كنحصلوا في الاخير على واحد العجين اللي رخو ما قاصح ما جاري كما كتشوفوا في الصوره. ها نتوما كتشوفوا جمعتو، ها هو. ها ما كتشوفي اختي، هاني جمعتو بقليل من ماء الزهر مختلط مع الماء عادي. درت شويه د الماء دافي فيه جهد معلقه ونص ديال ماء الزهر. كما قلت لكم ماء الزهر خديتو يعني من النوع الممتاز دار العامري شوف 9 دراهم. شويه مجهد ضفتو مع الماء كما كتلاحظي اختي، ضفتو مع القليل من الماء. عندي دابا جمعتو. دابا غادي نوريكم طريقه العمل. الان غادي نوريكم طريقه تحضير المقروط بهذه الماشينه العجيبه مشكل. بسم الله. نديرو في البدايه على شكل كويره كما تلاحظون هكذا. نوريكم شي حبيبات وحتى نكمل ان شاء الله ونوريكم الشكل النهائي ديالو. كما كتشوفي اختي درتو على شكل دائره. نحاول نضغط عليه هنايا في الوسط ندير واحد الشكل دائره ونوضع واحد الكره ديال المقروط هذه اللي شكلته هنايا كريات المقروط اللي قلت لك في البدايه شكلته على شكل كريات صغار. غادي ندير واحد الحبه هنا لداخل عندي في هذه الحشوه اللي شكلت على شكل دائره ونغلق الدائره كما كتلاحظي هكا. نديرها بهذا الشكل دائري. نرش شويه سميده فوق سطح العمل ونحطها هنا ثم نواصل بنفس الطريقه. نواصلوا نوريكم مره اخرى مره ثانيه هكذا. شكلت الكويره ضغطت بصبعي في الوسط نوضع الكره ديال التمر اللي شكلتها على شكل دائره صغار ونغلق الدائره ديالي كما كتلاحظي اختي. كورها مزيان ما بين يديا كما كتشوفي وكنحطها هكا في سطح العمل حتى نطبعها بالمرش نتاعها. وهكا اختي غادي نواصل المقروط ديالي حتى نكمل حتى نهايه الفيديو ان شاء الله. نزيد نوريكم حبه اخرى. شدوا الطريقه مزيان. شكلتها دائره ضغطت بيدي كما كتشاهدوا نضع الكره التمر في الوسط نغلق الدائره ديالي نولي نشكلها هكا على شكل كروي هكذا بهذه الطريقه ونضغط شويه هنا الفوق في الاعلى ونحطها فوق سطح العمل نتاعي. نواصل نوريكم حبه اخرى الحبه الرابعه ان شاء الله. كما كتشوفوا نشكلها دائره كنضغط بيدي هكا في الوسط كنوضع الحبه ديال التمر على شكل دائره صغيره وكنغلق الدائره ديالي هكذا وكنرجع نكور الكويره نتاعي بهذا الشكل على شكل كروي
ونضغط شويه هكا ونحطو فوق سطح العمل. نوريكم الحبه الاخيره ان شاء الله باش تشدوا بطريقه مزيان. كما كتلاحظوا كنشكل على شكل دائري ونضغط في الوسط كما كتشاهدي اختي، ونوضع واحد الكره ديال التمر صغيره اللي شكلتها، نضعها في الوسط عندي هنايا تاع العجين كما كتشاهدي، ونولي نكورها على شكل دائري كروي الشكل. نضغط واحد شويه هكا ونحطها هنايا فوق سطح العمل. غادي نوريكم الطريقه باش نطبع هاد الكره ديالي بهذا المرشم، هذا المرشم باش تشوفوا الشكل النهائي. وانا غادي نواصل ان شاء الله حتى النهايه، ومن بعد نرجع لعندكم ونوريكم الشكل النهائي ديال المقروط. غادي نشد هاد الاله وغادي مثلا غادي نركب لها هاد المرشم. اختاريت انا هاد الشكل، هاد الوريضه عجبني، غادي نركبو غادي نركبو هاد الاله اللي عندي هكا بهذا الشكل، وغادي نزيرو مزيان. كما كتلاحظوا راني ركبتها. هاد الاله راها موجوده، مشيتو تلقاوها عند المتاجر اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلويات كما كتشوفوا. بسم الله. نبدل لكم بالكره الاولى. اول حاجه اختي كنرشوا سطح العمل بالقليل من السميد، ثم نجيب الحبه ديالي كما كتشاهدوا نرشها حتى هي بشويه السميده، نحطوا عليها لاباراي هكذا، وغادي نطبعها بسم الله. وهذا هو نزيل هاد الزوائد، الشكل النهائي ديالها كما كتشوفوا معايا هنا. هذا هو الشكل النهائي. غنحاول نقادو هكا الجنيبات باليدين. انا هذيك نولي نرش سطح العمل ديالي مزيان بالسميده باش ما تلصقليش العجينه في سطح العمل، وكذلك نرش الكره نتاعي، نهبط لاباراي عليها. نحاول ان الكره تكون قد الفم ديال لاباراي باش ما يكونش لنا مشكل، ونضغط هكذا بسم الله. ها الشكل النهائي كما كتشاهدوا معايا، صراحه كيعطي شكل زوين. الحبه الثانيه، الحبه الثالثه ان شاء الله، وغادي نواصل بنفس الطريقه حتى نهايه الفيديو. رشي سطح العمل وكذلك من بعد ما رشينا الكره نتاعنا بالسميده غنوضعوها في هذه الاله العجيبه ونطبقوا مزيان. في الاخير كنحصلوا على هذا الشكل النهائي. راه طاح سقطات هذا المرشم ماشي مشكل، نرجعو نحيدو هذوك الزوائد انما نديرو بهم. نحاولوا ان نقادو داك الشيء مزيان باليد. اخر كما كتلاحظوا كنحصلوا على هذا الشكل، على هذا الشكل كما على شكل ورده زوين ومقروس، يعني كما بطريقه حديثه عصريه. وكما شفتوا معايا خواتاتي غادي نواصل بنفس الطريقه حتى نهايه الفيديو ان شاء الله، ومن بعد نوريكم طريقه يعني كيفاش نقليه ونطفيه في العسل. السلام عليكم. من بعد ما شكلت المقروط ديالي بالمرشم كما شفتوا معايا بالمراشم، كما كتلاحظوا معايا هنايا الشكل ما قبل النهائي. شكلته بدوك المريشمات اللي قلت لكم، ها هما كاملين استعملتهم كما كتلاحظوا معايا هنا في الصوره، وباقي هنا واحد المرشم في الماشينه. شكلت المقروط ديالي كما كتشوفوا
بوريضات مختلفه، زويقات مختلفه. الان بعد ما شكلت المقروط بالمراشم ودرت التشكيلات اللي بغيت، خليت واحد العجينه كما كتلاحظوا معايا. بغيت ندير بها المقروط العادي، المقروط المغربي التقليدي العادي اللي كنا كنديروه من شحال هذه من زمان وباقي الى يومنا الان. يعني لابد ان الواحد خصو يبقى محافظ على الاصاله ديالو. لاحظوا معايا وانا راني فرشت على سطح العمل واحد الميكا بلاستيكيه باش ما تلصقليش فوق سطح العمل. الميكا ما كتلصقش. لاحظوا معايا غادي ندير به نحاول نديرو على شكل بحال الباكيت. لاحظتوا معايا راه الميكا كتمشي وكتجي، كنحاول انني نثبتها بيديا. ما كنقدرش نستغناو عن المقروط، ولا بد ما يكون مزيننا المائده نتاعنا الرمضانيه. قصت هذه ماشي مشكل، نصايبها هكا كما كتلاحظوا معايا. غادي نحاول نضغط بصبعي بهذا كما كتشوفوا، نضغط عليه بصبعي هذا غير هكا غير هكا هكا كما كتشوفوا، باش هنا هاد الفجوه اللي في الوسط غادي نعمرها بالتمر. والتمر اختي اللي كيبغي ينسمو كينسمو، كيفوروا مع شويه ماء الزهر والقرفه، ولكن انا كنفضلوا انني كنديرو هكا طبيعي، غير التمر مطحون طبيعي، ما درتلو لا ما زهر لا قرفه. ضفت في العجينه ديال السميده درت خلطت بماء الزهر مع الماء العادي. اما المقروط بقيت محافظه عليه بطبيعته. انا عندي هذا المقروط اللي كان عندي متبقي. الشكل الاخر شكلته كويرات كما كتلاحظوا معايا. هذا شكلته كويرات اللي وضعته في هذا العجين اللي امامكم، شكيلات هاد الوريضات. وهذا خليته هكا غادي نديرو على شكل حتى هو باغيت رقيق باش نملأ به هذا العجين تاعي. كما كتشاهدوا معايا والطريقه سهله وبسيطه، اللي يعرف يدير واللي ما يعرفش يتعلم، والحمد لله كاع تعلمنا ولله الحمد. صايبي حويجاتك بيديك في الدار، تعرفي واش تاكلي، حاجه نقيه للدار كما كتشوفي هاكا. بعد ما غادي نشكلوه من هذا الباكيت اللي رقيق، غادي نوضع هاد الحشوه هكذا بسم الله. غادي نوضعها بهذا الشكل ونبدي نجمع نثبت هكا كما كتشاهدي. نضغط ونجمع نحاول نضغط هكذا بهذه الطريقه. غادي نجيب الموس باش نزيد الزوائد. جبت الموس باش نحيد هذا السميد هنا اللي ما فيش المقروط. نبلع التمر ديالي، نغطي الحشوه كامله ما ترجعش باينه.
ها كما كتشاهدوا معايا نحاول انني بسم الله الله وعواشركم مبروكه. نتمنى ان شاء الله هذا الشهر يدخل علينا بالصحه وزايد الرزق والاساس زول هذه الجائحه، والحمد لله كيبقى هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى. الله يجعل ربي يرحمنا برحمته. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل النهائي. لاحظتوا اللي صراحه كيجي زوين. كنحاول نبسطو غير شويه هكا، نضغط عليه غير واحد شويه من الفوق. كيبقى اختياري. كاين اللي كيزوقوا بالفرشات، انا كنفضل انني نخليه هكا طبيعي. انا راني درت الزواق هنايا، درت عده انواع. انا شكلت مرشم واحد شكلت به عده وريضات، حيت المرشم كما وريتكم فيه عده انواع. غادي نكتفي بهذا عادي كما قلت لكم. مقروط تقليدي نبدا نقطعو. حاول يكون السكين شويه ماضي. شكله مقروط بسم الله بسم الله. كما كتلاحظي اختي هكا قادو شويه مع الجناب هكا هكا بسم الله هكا هكذا بسم الله على بركة الله. ما شاء الله خرج زوين كما كتلاحظوا معايا. ونضغطوا من الجوانب نحصلوا على هذا الشكل النهائي. انت تكبري ولا تصغري لك الاختيار اختي كما كتشوفوا. انا راني حاولت درتو شويه كبير، نتوما الا بغيتو تصغروا تقدروا تصغروا شويه هكا من الفوق. هذا هو المقروط تاعنا الطبيعي المغربي، كاين لا زواق لا والو، داكشي البلدي. غادي نكمل بنفس الطريقه كما كتشاهدوا. غادي نحاول نصغرهم شويه هكذا. كنضغط من الجوانب هكا، نضغط من السطح الفوق شويه نقادلو الجوانب. شفتوا كما كتشاهدوا معايا كنضغط شويه هكا كنقاد الجوينات. وهذا هو الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي كما كتشوفوا. عندي هنا المقروط باشكال مختلفه بانواع عديده كما كتشاهدوا معايا هنايا. في البدايه المقروط شكلته بهذا المرشم اللي وضعت كويرات صغيره وضغطت عليهم بهذه الماشينه العجيبه، وراها متواجده ومتوفره في الاسواق. ممكن يكون انكم تجيبوها، كتسهل عليكم الخدمه سيرتو بالنسبه للمبتدئات اللي معمرهم داروا المقروط. وكما كتلاحظوا شكيلات زوينه نحصلت عليهم هنايا بوريضات مختلفه. وهذا الشكل كما يقولوا الشكل الذي لا يفنى، الشكل الاصيل، الشكل المغربي التقليدي العادي المقروط العادي هو هذا كما لاحظتوا معايا. ضغطنا عليه شويه هكا من الفوق قدينا الجوينبات. وهذا هو الشكل هذا هو المقروط ديالي كما كتلاحظوا. شكلته بانواع مختلفه وشكيلات مختلفه. دابا غادي ندوزو لمرحله القليان، المرحله الاخيره ان شاء الله. خليكم معايا الان. كما كتشوفوا معايا درت هنا الزيت سخن في المقله. المقروط ديالي ها هو كما كتشوفوا. والتفصيل ديالي فاش غادي نحط
غنستعمل فرشاه ومعلقه باش نحرك. والعسل ديالي ها هو العسل ديالي باش غادي نطفي المقروط. بسم الله بسم الله. كما كتشاهدوا كنضيف المقروط على بركه الله. بسم الله بسم الله. هانتوما كتشاهدوا معايا نطفيو ان شاء الله. نقليو المقروط ديالنا كما كتشاهدوا ونطفيوه في العسل. صراحه كيجي شهوه منه. زيت نضيف باقي عندي هنايا الفراغ. ها كما كتشاهدوا معايا تقلبات لي معليش غنسبدها على وجهها. ها هي باش هي ما تكرفسناش. هانتوما كتشاهدوا معايا المقروط كيبغي شويه الزيت بزاف. واخا كيجي غاطس المقروط ديالي غادي نحركو حبه بحبه ان شاء الله. كتلاحظوا معايا راني بعد التحريكات حركته واحد شويه حيت النار في الاول كانت مجهده كتلوجه حتى سخنت الزيت مزيان. من بعد حاولت نقص منها باش ما يتخطفليش المقروط ديالي. هانتوما كتشوفوا. ودابا ان شاء الله غادي نحيدو تقريبا راه وجد ما نخليوش يتخطف بزاف باش ما يبانش عاود بحال اللي محروق. ان شاء الله نحيدو نضيفو هنا مباشره في العسل اللي عندي هنايا. بسم الله. كما كتشوفوا كنضيفو في العسل هكذا كما كتشوفوا. نقاس على العافيه باش ما يتخطفليش. واحد الملاحظه اختي نديرها لك في راسك. سبحان الله الا دوزتي القياس ديال الزبده وما بغاش وجمعتي السميده وما بغاش يتقلى لك تفتت لك مثلا، نعطيك الحل بسيط. ضيفي واحد 2 د المعالق د فرينه فورس وهانتي حليتي المشكل. هذه نصيحه تابعوا معايا. غادي نواصل بنفس الطريقه وغادي ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. الى هنا اخواني اخواتي هانتوما لاحظوا معايا الشكل النهائي للمقروط اللي صايبته معكم خطوه بخطوه. هانتوما كتشوفوا المقروط البلدي طبيعي والمقروط اللي درتو بالمراشم المختلفه. هانتوما كتلاحظوا معايا شكل وريضه. وهذا هو الشكل النهائي ونتمنى انه ينال اعجابكم والسلام عليكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا أن تضغطوا على زر الإعجاب والاشتراك في القناة لكي يصلكم كل جديد. وإلى اللقاء في